انت الوحيد اللي عرفت تنتقم مني. بعرف ليش عم تبكي، وبعرف بشو عم بتفكر. انت ارتحت وتركتني اتعذب. انت عم تبكي لانك شفقان علي. حاج تعذبني، حاج، بكفي. اوف شي بزهق. تيرارارا تيرارام تيرارارا تيرارام تيرارارا تيرارام. ناولنا الصحن. يي شو بيه هيدا سارد على الصورة مثل المرة اللي عم تتوحم. هيدا أول واحد انطفى. تريلا. ايه ايه مزبوط، عفوا عفوا عفوا. ابو زوز بك شي؟ أنا لازم أخجل إني أكون قاعد معكم. أنتوا الروح الطيبة وأنا الشر اللي متغلغل فيها. أنتوا الحب وأنا الحقد. أنتوا الحياة وأنا الموت. ما بقى في أكذب عليكم، ما بقى في أطلع بعيونكم الصادقة. تعبت تريلا، تعبت. أنت صديقي وأنا بحاجة إنك تساعدني. تعبت تعبت. ألو، شو رأيك فنجان قهوة شغل أختك هنود؟ يروق الأعصاب ويصفي قلوب الأحباب. أبو الزوز ما في مشكلة إلا ما لها حل. أي مشكلة؟ قول له خي شو في؟ إيه؟ أبداً. أبو الزوز تليفون، اللي عايزينك ضروري. تليفون؟ من مين؟ من واحد اسمه سعيد. شو فيه؟ انت اسمعه بس، لازم اشوفك بكره ضروري. ما بقى تتصل فيه لهون، مفهوم؟ قصة وانتهت. بعد ما انتهى شيء، ومهمتك بعدها بأولها. الجماعة بعدهم طيبين وهلا حكيوا معي، عم تفهم؟ بس يموتوا ساعتها بينتهي كل شيء. أنا مبسوط تريلا حبيب قلبي، أنا مبسوط كتير. هلا صار وقت السكرة. تريلا حبيب قلبي صب لي كيس. شو عم بيصير؟